السلام عليكم خوتي، وانتم كتشوفوا خويا هاد الزيادات اللي كاينين دابا هنا في المغرب، راه هادشي بزاف. هانتوما كتشوفوا دابا هاد الزبدة مثلا، هادي راه كنا كنبيعوها ب 6 دراهم، دابا راه ولات 180. هادي دابا راه مبقاتش خدامه ليا، ما غاديش نديرها مازال نحيدها. عندك هادي اسطا كنت كنبيعها ب 10 ريال، دابا راه ولات درهم، حتى هي غادي نحيدها. هاد نسكافيه حتى هي راه كنت كنبيعها بدرهم، دابا راه ولات 30 ريال، حتى هي غنحيدها. اندومي كانت كدير ب 50 ريال، دابا راه ولات ب 60 ريال وبالثمن القديم. ها انتم كتشوفوا خويا، ها انتم كتشوفوا اخوتي، ها ال ticket دايرين عليها، ها انتم. هادشي راه بزاف ومازال. ها انتم اخوتي 10 دراهم الثمن القديم وبايعينها لينا حنا بالثمن الجديد. ودابا راه كلشي دابا غالي، كلشي، لا البيض لا كلشي، حتى حاجة ما خلاوهاش هادو ما زادو فيها. وكيجي عندنا بنادم، كيجي عندنا ال client تيقول لك لا سيدي حكا ما تحكا، انت مول الحانوت هو اللي كتزيد علينا، وحنا راه ما كنزيدو على حتى حد. داكشي باش كنجيبو السلعة من les gros كنزيدو 10 ريال ديالنا، 4 ريال، مول الحانوت راه ما كيدي والو. المهم هادشي راه بزاف اخوتي، هادشي راه قهرنا بزاف. خلي عليك حنا اللي خدامين في الحوانت، وخلي عليك الناس مساكنين راه ما خدامينش كاع، ما عندهم لا خدمة لا والو وكارين. راه هادشي بزاف اخوتي، راه والله الا بزاف.